सब्सक्राइब करें, बेल के निशान को दबाएं ये कैसे की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। سعادة مدير عام الإدارة العامة للمرور اللواء محمد عبد الله السامي الأخوة الحقوق في محاور إشراف تم رصدها عن طريق الملف. طبعا هذه منها المرة الأولى من اليمين الشيخ هذا الآن بس فقط. نعم حين الرجوع لها مستقبلا. وعلى بركة الله إن شاء الله مزيد إن شاء الله خدمة المنطقة وأهلها إن شاء الله. مصالح المرسل نفسه يقول الأمر فيها وجب شرعا. لا تتوقع أنك لما تدفع المخالفة أن لا يتم الفصل. عليك مخالفة عند الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم. يعطيك العافية. أهلا وسهلا. يا سلام الله عليك. الان تتطور الان في الفوري البرمجة بسهولة على طول باش ابدا في امل تحط في مجموعه صور وتقرا تدخل نظام بشكل مباشر ويمكن يدخل في امر على السياره. بشر في كل مسرح بشر تعرض للخطر السيارة دقيقة ما في شك تعطيك ايضا حتى ان شاء الله مستقبلا اذا نقل الموضوع الحاكم الامريكي الى وزاره العدل تدعم كل قرار الان بمستند قضائي القاضي يحكم بسهوله. بسم الله على بركة الله.